مقدمة. يتناول الكتاب القصير التالي بعض الطرق التي تساعد المسلم على تقوية إيمانه بالإسلام حتى يجتهد في طاعة الله تعالى، وهذا يتضمن تنفيذ أوامره والامتناع عن نواهيه، ومواجهة القدر بالصبر على نهج الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. وعندما يقوي المسلم إيمانه ويحققه بهذه الطريقة، فإن ذلك يؤدي إلى اكتسابه الأخلاق الحميدة. وفقاً للحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2003، فقد أشار الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إلى أن أثقل شيء في ميزان يوم القيامة هو الأخلاق الحميدة، وهي إحدى صفات الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، والتي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك فإن من الواجب على جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليصلوا إلى الأخلاق الحميدة. العمل بأسماء الله الحسنى. في حديث ورد في صحيح البخاري برقم 2736، نصح النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأن من عرف أسماء الله الحسنى 99 دخل الجنة. إن المعرفة لا تعني حفظها فقط، بل تعني دراستها والعمل بها حسب مكانة الإنسان وإمكاناته. على سبيل المثال، الله تعالى هو الرحيم حسب مكانته اللانهائية. تعني هذه الصفة أن الله تعالى يمنح النعم التي لا تعد ولا تحصى على الخلق، ويكون دائما لطيفا معهم للغاية. وقد نسبت هذه الصفة نفسها إلى آخرين مثل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة التوبة الآية 128: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أصابكم حريص عليكم وبالمؤمنين رؤوف رحيم. إن كلمة رحيم تعني عند استعمالها في الإشارة إلى الخلق اللين والرأفة. وكذلك فإن الله تعالى غفور رحيم على قدره، واعتماد هذه الصفة في العفو عن الآخرين أمر حث عليه الإسلام. سورة النور الآية 22: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. فالصفات الإلهية لله تعالى يمكن أن يتبناها المسلمون بحسب مكانتهم. لذلك يجب على المسلمين أولاً أن يفهموا معنى الصفات والأسماء الإلهية، ثم يتبنون معنى الأسماء في شخصياتهم من خلال العمل حتى تترسخ في قلوبهم حتى يصلوا إلى الأخلاق الكريمة. العمل بسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إن معرفة أخلاقه وسلوكه النبيلة والعمل بها تؤدي إلى معرفة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ومن عرفه لم يشك في سنته والحقيقة التي أرسلت إليه، وهذا يقود المسلم إلى تبني اللصق معه. وفي حديث موجود في صحيح مسلم رقم 196، نصح النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأن الإسلام هو الصدق مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا يشمل السعي للحصول على المعرفة من أجل العمل بسنه، وتشمل هذه السنن ما يتعلق بالله تعالى في الشكل عبده، وأخلقها لطيبة لما بركة معالي خلق. سورة القلم الآية 4: وإنك لعلى خلق عظيم. ومنها قبول أوامره ونواهيه في كل وقت، وقد فرض الله ذلك عليه. سورة الحشر الآية 7: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ومن الإخلاص تقديم سنته على عمل غيره، لأن كل الطرق إلى الله تعالى مغلقة إلا طريق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة آل عمران الآية 31: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. ويجب على الإنسان أن يحب كل من سانده في حياته وبعد وفاته، سواء كانوا من أهل بيته أو من أصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. ومناصرة من سار على نهجه ووعظ سنته واجب على من أراد أن يخلص له. ويشمل الإخلاص أيضا حب من يحبه وبغض من ينتقده بغض النظر عن العلاقة بهؤلاء الأشخاص. وقد لخص هذا كله في حديث واحد موجود في صحيح البخاري رقم 16، وهو يبين أن الإنسان لا يمكن أن يكون مؤمنا حقا حتى يحب الله تعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم أكثر من الخلق أجمعين. ويجب إظهار هذا الحب بالأفعال وليس بالأقوال فقط.
الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يقوي الإيمان بالإسلام. في حديث ورد في صحيح البخاري رقم 2686 حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أن عدم أداء الواجب المهم المتمثل في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يمكن فهمه بمثال سفينة ذات طابقين ممتلئين بالناس. يستمر الأشخاص في الطابق السفلي في إزعاج الأشخاص في الطابق العلوي كلما أرادوا الوصول إلى الماء. لذلك قرروا حفر حفرة في الطابق السفلي حتى يتمكنوا من الوصول إلى الماء مباشرة. إذا فشل الأشخاص في الطابق العلوي في إيقافهم فسوف يغرقون جميعا بالتأكيد. من المهم أن لا يتخلى المسلمون أبدا عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وفقا لعلمهم بطريقة لطيفة. يجب ألا يعتقد المسلم أبدا أنه طالما أطاع الله تعالى فلن يتمكن الآخرون من التأثير عليه بطريقة سلبية. ستتأثر التفاحة الجيدة في النهاية عندما توضع مع التفاح الفاسد. وبالمثل فإن المسلم الذي يفشل في أمر الآخرين بفعل الخير سوف يتأثر في النهاية بسلوكهم السلبي سواء كان خفيا أو ظاهرا. وحتى لو أصبح المجتمع الأوسع غفلا فلا ينبغي للمرء أن يتخلى أبدا عن نصيحة من يعولهم مثل عائلته، لأن سلوكهم السلبي لن يؤثر عليهم فقط بل إنه واجب على جميع المسلمين وفقا للحديث الموجود في سنن أبي داود رقم 2928. وحتى لو تجاهل المسلم من قبل الآخرين فيجب عليه أداء واجبه من خلال النصح المستمر لهم بطريقة لطيفة مدعومة بأدلة قوية ومعرفة. بهذه الطريقة فقط سيتم حمايتهم من آثارهم السلبية والعفو عنهم يوم القيامة. ولكن إذا كانوا يهتمون بأنفسهم فقط ويتجاهلون تصرفات الآخرين فمن المخشى أن تؤدي الآثار السلبية للآخرين إلى ضلالهم في النهاية. من المهم أن نلاحظ أن الفشل في العمل بنصيحة المرء لنفسه يمنع من تقوية الإيمان. وفي حديث ورد في صحيح البخاري برقم 3267 حذر النبي صلى الله عليه وسلم من خالف نصيحته في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فإنه يعذب في النار. وبدلا من أن يتبع كثير من الناس خطى السلف الصالح في النصح لله تعالى فقط فإنهم ينصحون لأسباب أخرى مثل اكتساب الشهرة والأمور الدنيوية. فمثلا يحرص بعض العلماء على أن يكونوا في دائرة الضوء في التجمعات والمناسبات ولا يرضون بالمقعد الذي يكون على جانب الطريق بل يرغبون في المقعد المركزي. وعندما أصبحت نيتهم على هذا النحو أزال الله تعالى التأثير الإيجابي لنصيحتهم وبالتالي أصبح تأثيرهم الإيجابي على مستمعيهم ضئيلا. وكان ينبغي لهم أن يقدموا مثالا عمليا بدلا من أن يقولوا شيئا ويفعلوا شيئا آخر، وهذا جعل نصيحتهم غير فعالة. ويجب على المسلمين أن يجتهدوا دائما في العمل بنصيحتهم قبل أن يأمروا الآخرين بذلك، لأن هذا التصرف يكرهه الله تعالى. سورة الصف الآية 3. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وهذا لا يعني أن الإنسان لابد أن يكمل قبل أن ينصح الآخرين، فهذا غير ممكن، بل عليه أن يصحح نيته ويثبت ذلك بأفعاله، وذلك بالسعي إلى العمل بنصيحته قبل أن ينصح الآخرين. وبهذا الموقف فقط ينجو من العقوبة المذكورة في هذا الحديث. قد أدى الفشل في العمل بهذا المبدأ إلى أن تصبح نصيحتي لمسلمين غير فعالة، على الرغم من أن عدد لناصحين قد زاد بشكل كبير على مر السنين. التدبر والعمل بالقرآن الكريم. في حديث ورد في كتاب الوعي والإدراك للإمام المنذري رقم 30 أشار النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إلى أن القرآن الكريم يشفع يوم القيامة، فمن اتبعه في حياته على الأرض سيقوده إلى لجنة يوم القيامة، من أهمله في حياته على الأرض سيدفعه إلى الجحيم يوم القيامة. القرآن الكريم كتاب هداية وليس مجرد كتاب تلاوة، لذلك يجب على المسلمين أن يجتهدوا في تحقيق جميع جوانب القرآن الكريم لضمان إرشادهم إلى النجاح في العالمين. الجانب الأول هو تلاوته بشكل صحيح ومنتظم، والجانب الثاني هو فهمه.
والجانب الأخير هو العمل بتعاليمه وفقا لأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. إن هؤلاء الذين يتصرفون على هذا النحو هم الذين يتم تبشرهم بالهداية الصحيحة من خلال كل صعوبة في هذه الدنيا وشفاعتها يوم القيامة. ولكن كما حذرنا من هذا الحديث فإن القرآن الكريم هو هدى ورحمة فقط لأولئك الذين يعملون بشكل صحيح وفقا لجوانبه وفقا لأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن أولئك الذين يخطئون في تفسيره ويتصرفون وفقا لأهوائهم من أجل الحصول على أشياء دنيوية مثل الشهرة سيحرمون من هذه الهداية الصحيحة وشفاعتها يوم القيامة. في الواقع ستزداد خسارتهم الكاملة في العالمين فقط حتى يتوبوا بصدق. سورة الإسراء الآية 82. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. من تدبر القرآن الكريم فإنه ينتفع بعلومه التي تقوي إيمانه. سورة الأنفال الآية 2. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. ومن تأمل في محتواه وتركيبه وجد أن كل جزء فيه منسجم مع الأجزاء الأخرى وأنه لا تناقض فيه ولا تعارض، وأدرك حقا أنه نزل من عند الله الحكيم العليم، ولو كان من عند غيره من البشر لوجدوا فيه من الباطل والتناقض. سورة النساء الآية 82. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. لقد أمر الله تعالى المسلمين بالتدبر في القرآن الكريم، أي التدبر في معانيه وتخصيص الوقت والاهتمام لهذه المهمة والتأمل في أحاديثه وآثارها العملية، وبهذا ينفتح باب المعرفة، وبفعل هذه المعرفة الحقيقية ينال الخير كله ويقوى الإيمان، وبهذا التدبر يتعرف المسلم على ربه وصفاته الكاملة فيزداد طاعته له، ويتعلم الطريق المؤدي إلى رحمة الله تعالى في الدارين وصفات من سلك هذا الطريق والرحمة العظيمة التي ادخرت له، وبهذا التدبر يتعرف على أعدائه من إبليس ونفسه والناس الضالين، ويلاحظ الطريق المؤدي إلى العذاب في الدارين وصفات من سلك هذا الطريق الضل وعاقبته، وكلما أدرك هذا الخطر ازداد طاعته لله تعالى. كلما تأمل المسلم في القرآن الكريم زاد إيمانه وعلمه وعمله، ولهذا أمر الله تعالى وحث على هذا العمل المهم، وهو في الحقيقة غاية الوحي الإلهي. سورة ص الآية 29. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب. اكتساب العلم الشرعي والعمل به إن من أعظم العوائق التي تحاول دون الخضوع لطاعة الله تعالى الجهل، وقد يقال إنه أصل كل معصية، فمن علم عاقبة المعاصي حق العلم لم يقع فيها، وهذا يشير إلى العلم النافع الحقيقي، وهو لعلم الذي عمل به، والواقع أن كلا علم لا عمل به ليس علما نافعا. ومثل من فعل ذلك في القرآن لكريمك الحمار الذي حمل كتبا من لعلم لات نفعا. سورة الجمعة الآية 5. ثم لم يعمل به كمثل الحمار يحمل الأسفار. إن الإنسان الذي يعمل بعلمه نادرا ما يخطئ ويرتكب معاصي متعمدا، بل إن هذا لا يحدث إلا في لحظة جهل ينسى فيها الإنسان العمل بعلمه فيقع في المعصية. وقد أشار النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى خطورة الجهل في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2322، حيث صرح بأن كل شيء في الدنيا ملعون إلا ذكر الله تعالى وما يتصل بهذا الذكر، والعالم وطالب العلم. وهذا يعني أن كل النعم في الدنيا تصبح لعنة على الجاهل لأنه يسيء استخدامها فيرتكب المعاصي. في الواقع يمكن اعتبار الجهل أسوأ عدو للإنسان لأنه يمنعه من حماية نفسه من الأذى والحصول على النفع، وكل هذا لا يمكن تحقيقه إلا من خلال العمل بالعلم. فالجاهل يرتكب المعاصي دون أن يشعر بها. كيف يتجنب الإنسان المعصية إذا لم يعرف ما هي المعصية؟ إن الجهل يوجب إهمال الواجبات، فكيف يؤدي الإنسان واجباته إذا لم يعرف ما هي؟ لذلك فإن الواجب على كل مسلم أن يكتسب من العلم ما يكفيه لأداء جميع الواجبات وتجنب المعصية، وقد ثبت ذلك في حديث في سنن ابن ماجه رقم 224.
التأمل في الخلق من المهم للمسلم أن يكون منتبها في حياته اليومية، وأن يتجنب الانشغال بأموره الدنيوية حتى لا يغفل عن الأمور التي تجري حوله. وهذه صفة مهمة يجب أن يتحلى بها المسلم، لأنها وسيلة ممتازة لتقوية إيمانه، الأمر الذي يساعده بدوره على البقاء في طاعة الله تعالى في كل الأوقات. فمثلا، عندما يرى المسلم شخصا مريضا، لا ينبغي له أن يساعده بكل الوسائل التي يملكها حتى ولو كانت مجرد دعاء، بل ينبغي له أن يتأمل في صحته ويفهم أنه هو أيضا سوف يفقد صحته الجيدة في نهاية المطاف، إما بمرضى أو شيخوخة أو حتى موت. وهذا من شأنه أن يلهمه أن يكون شاكرا لصحته الجيدة، وأن يظهر ذلك من خلال أفعاله بالاستفادة من صحته الجيدة في الأمور الدنيوية والدينية التي ترضي الله تعالى. وعندما يرى المسلم وفاة شخص غني، فلا ينبغي له أن يحزن على المتوفى وعائلته فحسب، بل يجب أن يدرك أنه سيموت أيضا في يوم لا يعرفه. يجب أن يفهموا أنه كما تخلى عن الغني ثروته وسمعته وعائلته عند قبره، فسوف يترك هو أيضا مع أعماله فقط في قبره، وهذا سيشجعهم على الاستعداد لقبرهم والآخرة. يمكن ويجب تطبيق هذا الموقف على كل الأشياء التي يلاحظها المرء. يجب على المسلم أن يتعلم درسا من كل شيء حوله، وهو ما نصح به القرآن الكريم. سورة آل عمران، الآية 191. وتفكر في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إن من يتصرف بهذه الطريقة يقوى إيمانه كل يوم، أما من ينشغل بنفسه في الدنيا فيبقى غافلا، مما قد يؤدي به إلى الهلاك. إن التأمل في خلق السماوات والأرض وما بينهما وفي المخلوقات المختلفة يؤدي إلى تقوية الإيمان، وذلك لأن عظمة الخلق تدل على عظمة الخالق، والتناغم التام بين الخلق كالشمس والقمر يدل على علم الله وحكمته اللامحدودة، ولخيرات الوفيرة التي تحيط بالناس تدل على رحمة الله تعالى، كلهذه العوامل وغيرها تدفع لمسلم إلى تمجيد الله تعالى وللثناء عليه والإخلاص له. وفي حديث موجود في صحيح مسلم رقم 196، نصح لنبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن الإسلام هو الإخلاص لله تعالى. الإخلاص لله تعالى يشمل أداء جميع الواجبات التي كلفهم بها من أوامر ونواه، وذلك لمرضاته فقط. وكما أكد حديث موجود في صحيح البخاري رقم 1، فإن الجميع سيحكم عليهم بنيتهم. لذا فإن من لم يكن مخلصا لله تعالى فلن ينال عند قيامه بالأعمال الصالحة أي ثواب في الدنيا ولا في الآخرة. في الواقع، وفقا لحديث موجود في جامع الترمذي رقم 3154، سيقال لأولئك الذين ارتكبوا أعمالا غير مخلصة يوم القيامة أن يطلبوا ثوابهم من أولئك الذين عملوا من أجلهم، وهذا لن يكون ممكنا. سورة البينة، الآية 5. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. إن التقصير في أداء الواجبات تجاه الله تعالى دليل على عدم الإخلاص، ولذلك يجب على الإنسان أن يتوب توبة صادقة ويجتهد في أدائها جميعا. ومن المهم أن يتذكر أن الله تعالى لا يكلف أحدا بواجبات لا يستطيع القيام بها أو القيام بها. سورة البقرة، الآية 286. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إن الإخلاص لله تعالى يعني أن يختار المسلم رضوانه دائما على رضوان نفسه ورضا الآخرين. وينبغي للمسلم أن يقدم دائما الأعمال التي هي لوجه الله تعالى على كل شيء آخر. وينبغي للمسلم أن يحب الآخرين ويكره ذنوبهم من أجل الله تعالى وليس من أجل رغباته الشخصية. وعندما يساعد الآخرين أو يرفض المشاركة في الذنوب، فيجب أن يكون ذلك من أجل الله تعالى. ومن يتبنى هذه العقلية فقد استكمل إيمانه. وقد ثبت هذا في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4681. إن التأمل في حاجة الخليقة كلها إلى ربها باستمرار يقود المسلم إلى الخضوع له بتواضع، ويشجع المسلم على الخضوع لاحتياجاته والاعتماد على الله تعالى وحده. في مرحلة ما من التاريخ
بدت الأرض وكأنها الشيء الوحيد المهم في الكون. ولكن مع مرور الزمن والتقدم العلمي تبين أن الأرض في الحقيقة ليست إلا قطرة في محيط شاسع هو الكون. ومن المهم أن يفهم المسلمون هذه التعاليم العلمية لأنها تلهم المرء على تبني صفات جيدة مثل الثقة في القدرة اللانهائية لله تعالى. عندما يواجه المسلم صعوبات ويتساءل عن مساعدة الله تعالى، فعليه أن يتأمل في حجم الكون وعدد المخلوقات الموجودة فيه. الأرض كوكب واحد في النظام الشمسي الذي يتكون من العديد من الكواكب والنجم. العديد من الأنظمة الشمسية تشكل مجرة. العديد من المجرات تشكل الكون. يؤمن المسلم إيمانا راسخا بأن كل هذه الأشياء خلقها الله تعالى وتدعمها دون أي شريك أو مساعدة. عندما يتأمل المسلم هذا بعمق، يجب أن يدرك أنه إذا كان الله تعالى قادرا على دعم الكون بأكمله دون حرمان أي شيء أو خروجه عن التزامن، فإنه قادر أيضا على الاهتمام بقضاياهم وصعوباتهم. إن الرزق من الأمور التي يقلق الناس بشأنها كثيرا، وفي بعض الأحيان يدفعهم هذا القلق إلى طلب الرزق من مصادر غير مشروعة. وكلما واجه المسلم هذا القلق، فعليه أن يتأمل الكون والمخلوقات التي لا تعد ولا تحصى والتي يرزقها الله تعالى باستمرار. وإذا كان الله تعالى يفعل هذا، فلماذا يشك المرء في أنه لن يرزق شخصا لا يحتاج إلا إلى أشياء قليلة لإعالة نفسه؟ إن التراجع خطوة إلى الوراء عند مواجهة الصعوبات وتقييم هذه الحقائق هو وسيلة ممتازة لإزالة التوتر وتعزيز الثقة بالله تعالى. إن التعاليم موجودة في القرآن الكريم وفي أحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، مثل وعد الله تعالى بتوفير الرزق المستمر للخلق. سورة العنكبوت الآية 60. يا وكم من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. ولكن حقيقة هذه التعاليم نجدها أيضا في الخلق مثل الكون. سورة آل عمران الآية 190. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. لذلك فمن المهم للمسلمين أن يتعلموا أولا ويعملوا بتعاليم الكتب السماوية ثم يتفكروا في الخلق، وهذا يؤدي إلى تقوية الإيمان، والذي يشمل تقوية الثقة بالله تعالى. التأمل في نعم الله تعالى لا يخلو مخلوق من نعم الله تعالى التي لا تعد ولا تحصى، والتأمل فيها يقوي الإيمان به. والإيمان يشجع الإنسان على إظهار الشكر الحقيقي لنعم الله تعالى، وهذا بدوره يقوي الإيمان. ويحدث هذا لأن الشكر الحقيقي يتضمن استخدام كل نعمة منحها الله للإنسان على النحو الذي يرضي الله تعالى. وهذا هو جوهر الطاعة الحقيقية التي بدورها تقوي الإيمان به. وكلما زاد شكر المسلم كلما نال المزيد من النعم، وهذا بدوره يؤدي إلى تقوية إيمانه. سورة إبراهيم الآية 7. يا وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. الإخلاص للخلق. إن الإخلاص والرفق بالخلق وفق تعاليم الإسلام يقوي الإيمان، وقد أشار إلى ذلك حديث في صحيح مسلم رقم 196، حيث نصح الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن الإسلام هو الإخلاص للعامة، وهذا يشمل التمني لخير لهما في كل وقت وإظهار ذلك مناخل للأقوال والأفعال، والشمل ذلك نصح لآخرين بفعل لخير ونهيهما عن للشر، وللرحمة بالآخرين في كل وقت. ويمكن تلخيص ذلك بحديث واحد في صحيح مسلم رقم 170، وهو يحذر من أنه لا يمكن أن يكون المرء مؤمنا حقا حتى يحب للآخرين ما يحب لنفسه. إن الإخلاص للناس مهم جدا لدرجة أنه وفقا للحديث الموجود في صحيح البخاري رقم 57، وضع الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم هذا الواجب بجانب إقامة الصلاة المفروضة والتبرع بالصدقة المفروضة. ومن هذا الحديث وحده يمكن فهم أهميته، حيث وضع له واجبان أساسيان. ومن الإخلاص للناس أن يفرح الإنسان إذا فرح، ويحزن إذا حزن، ما دام موقفه لا يتعارض مع تعاليم الإسلام. ومن درجات الإخلاص العالية أن يذهب الإنسان إلى أقصى الحدود لتحسين حياة الآخرين، حتى لو وضع نفسه في مأزق. على سبيل المثال،
قد يضحي الإنسان بشراء أشياء معينة من أجل التبرع بالثروة للمحتاجين. إن الرغبة والسعي إلى توحيد الناس دائما على الخير هو جزء من الإخلاص للآخرين، في حين أن تقسيم الآخرين هو سمة من سمات الشيطان. سورة الإسراء الآية 53. إنما يريد الشيطان أن يفرق بينهم. إن من وسائل توحيد الناس ستر عيوب الآخرين ونصحهم سرا عن المعاصي، ومن فعل ذلك ستر الله تعالى ذنوبه، وقد ثبت هذا الحديث في جامع الترمذي برقم 1426. وينبغي للإنسان كلما أمكن أن ينصح ويعلم الآخرين أمور الدين والدنيا المهمة حتى تتحسن حياتهم الدنيوية والدينية. ومن أدلة صدق الإنسان مع الآخرين أن ينصرهم في غيبتهم مثلا من قذفهم. إن الإعراض عن الآخرين والانشغال بالنفس ليس من صفات المسلم، بل إن هذا هو حال أغلب الحيوانات. وحتى لو لم يستطع الإنسان أن يغير المجتمع كله، فإنه يستطيع أن يكون صادقا في مساعدة من حوله مثل أقاربه وأصدقائه. وباختصار، يجب على الإنسان أن يعامل الآخرين كما يحب أن يعامله الناس. سورة القصص الآية 77. وأحسن كما أحسن الله إليك. إن المسلم لا يصبح مؤمنا إلا إذا أحب لغيره ما يحب لنفسه، وقد ثبت ذلك في حديث صحيح البخاري رقم 13. وهذا لا يعني أن المسلم سيفقد إيمانه إذا لم يتبنى هذه الصفة، بل يعني أن إيمان المسلم لن يكتمل إلا إذا عمل بهذه النصيحة، كما يشير هذا الحديث إلى أن لمسلم لن يكتمل إيمانها حتى يكره لغيرها ما يكره لنفسها. وإيد ذلك حديث آخر في صحيح مسلم رقم 6586، وهو أن لأمة الإسلامية كالجسد الواحد، إذا اشتكى منها عضو تبع له سائر الجسد. وهذا للشعور لمات بدل الشمل حبي وكراهية للآخرين ما يحبي ويكره لنفسها. ولا يمكن للمسلم أن يبلغ هذه المكانة إلا إذا كان قلبه خاليا من الصفات السيئة مثل الحسد، فهذه الصفات السيئة تجعل المرء يرغب دائما في الأفضل لنفسه. إن هذا الحديث في الحقيقة إشارة إلى ضرورة تطهير القلب من خلال تبني الصفات الجيدة مثل العفو، والتخلص من الصفات السيئة مثل الحسد. وهذا لا يمكن أن يتم إلا من خلال تعلم والعمل بتعاليم القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. من المهم أن يفهم المسلمون أن الرغبة في الخير للآخرين ستؤدي إلى فقدانهم للأشياء الجيدة. إن خزانة الله تعالى ليس لها حدود، لذلك لا داعي لتبني عقلية أنانية وجشعة. إن الرغبة في الخير للآخرين تشمل السعي لمساعدة الآخرين بأي طريقة ممكنة، مثل الدعم المالي أو العاطفي، بنفس الطريقة التي يرغب بها الشخص في أن يساعده الآخرون في لحظة حاجته. لذلك يجب إظهار هذا الحب من خلال الأفعال وليس فقط الكلمات. حتى عندما ينهى المسلم عن المنكر ويقدم النصيحة التي تتعارض مع رغبة الآخرين، فيجب أن يفعل ذلك بلطف تماما كما يريد من الآخرين أن ينصحوه بلطف. كما ذكرنا سابقا، فإن الحديث الرئيسي الذي نناقشه يشير إلى أهمية التخلص من جميع الصفات السيئة التي تتعارض مع المحبة المتبادلة والرعاية مثل الحسد. والحسد هو أن يرغب الشخص في امتلاك نعمة معينة لا يمكن الحصول عليها إلا بسحبها من شخص آخر. وهذا الموقف هو تحد مباشر لتوزيع النعم التي اختارها الله تعالى. ولهذا فهو من كبائر الذنوب ويؤدي إلى إتلاف أعمال الحاسد الصالحة. وقد حذر من ذلك حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4903. إذا كان على المسلم أن يرغب في الأشياء الحلال التي يملكها الآخرون، فعليه أن يتمنى ويدعو الله تعالى أن يمنحه مثلها أو مثلها دون أن يفقد الشخص الآخر النعمة. هذا النوع من الغيرة مشروع ومحمود في جوانب الدين. وقد نصح بذلك في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 1896. نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين بأن يغاروا فقط من الشخص الغني الذي يستخدم ثروته بشكل صحيح، وأن يغار من العالم الذي يستخدم علمه في نفع نفسه وغيره.
لا ينبغي للمسلم أن يحب للآخرين أن ينالوا بركات دنيوية مشروعة فحسب، بل يحب لهم أن ينالوا بركات دينية في الدنيا والآخرة، بل إن تمني ذلك للآخرين يشجعهم على بذل المزيد من الجهد في طاعة الله تعالى من خلال تنفيذ أوامره والابتعاد عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر. وهذا النوع من المنافسة الصحية مرغوب فيه في الإسلام. سورة المطففين الآية 26. فليتنافس المتنافسون على هذا. إن هذا التشجيع من شأنه أن يلهم المسلم أيضاً أن يراجع نفسه من أجل اكتشاف أي عيب في شخصيته ومعالجته. وعندما يجتمع هذان العنصران بمعنى السعي في طاعة الله تعالى وتطهير الشخصية، فإن ذلك يؤدي إلى النجاح في الدنيا والآخرة. لذلك يجب على المسلم ألا يدعي فقط أنه يحب للآخرين ما يحبه لنفسه بالقول، بل يجب أن يظهر ذلك من خلال أفعاله. ومن المأمول أن من يهتم بالآخرين بهذه الطريقة ينال اهتمام الله تعالى في الدنيا والآخرة. وقد أشار إلى ذلك حديث موجود في جامع الترمذي رقم 1930: إن محاربة شعب الكفر كالنفاق والمعاصي تساعد على تقوية الإيمان، وكما يجب العمل على الأمور التي تقوي الإيمان مباشرة، فيجب محاربة الأمور التي تضعف الإيمان، ومنها التوبة الصادقة من الذنوب، والتوبة الصادقة تشمل الشعور بالندم، والاستغفار من الله تعالى من ظلم، والعزم على عدم العودة إلى لذنب أو مثله، وتعويض ما نتهك من حقوق في حق الله تعالى وللناس. يجب على المسلم أن يحارب الشكوك في الدين بالعلم والعمل، ويجب استبدال الشهوات بالرغبة في الإيمان، وذلك لأن الرغبة في النجاح الحقيقي لا تتأتى إلا بترك الشهوات ومقاومتها. وعندما يمنع المسلم نفسه من الوقوع في رسائل لا الشكوك ولا الشهوات يصبح إيمانه قويا كاملا. يجب على المسلم أن يثبت على طاعة الله تعالى كلما هاجمه أعداؤه من إبليس وشيطانه ومن يدعوه إلى معصية الله تعالى، فلا ينبغي للمسلم أن يدير ظهره لطاعة الله تعالى كلما فتنه هؤلاء الأعداء، بل يجب عليه أن يثبت على طاعة الله تعالى التي تتضمن تنفيذ أوامرها واجتناب نواهيها مواجهة الاقتراب للصبر، وذلك بتجنب الأماكن والأشياء والأشخاص الذين يدعونها ويدعونها إلى المعصية ومعصية الله تعالى. وتجنب فخاخ الشيطان لا يتحقق إلا باكتساب المعرفة الإسلامية والعمل بها، وكما أن فخاخ الطريق لا يمكن تجنبها إلا بامتلاك المعرفة بها، فإن المعرفة الإسلامية مطلوبة لتجنب فخاخ الشيطان. فمثلا قد يقضي المسلم موتا طويلا في قراءة القرآن لكريم لكن بسبب جهلها قد يدمر أعمالها للصالحة دون أن يشعر بذلك من خلال المعاصي مثل غيبه. إن المسلم لابد أن يواجه هذه الهجمات، فينبغي له أن يستعد لها بطاعة الله تعالى، فينال في المقابل أجرا لا يحصى ولا يعد، وقد ضمن الله تعالى الهداية لمن جاهد في سبيله على هذا النحو. سورة العنكبوت الآية 69: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. في حين أن مواجهة هذه الهجمات بالجهل والعصيان لن تؤدي إلا إلى المتاعب والعار في العالمين. كما أن الجندي الذي لا يملك سلاحا يدافع به عن نفسه سيهزم، فإن المسلم الجاهل لن يكون لديه سلاح يدافع به عن نفسه عندما يواجه هذه الهجمات، مما سيؤدي إلى هزيمته. في حين أن المسلم العارف مزود بأقوى سلاح لا يمكن التغلب عليه أو هزيمته، وهو طاعة الله تعالى الصادقة، وهذا لا يتحقق إلا من خلال اكتساب المعرفة الإسلامية والعمل بها بإخلاص. السعي إلى الوصول إلى الكمال الإيماني في حديث طويل موجود في صحيح مسلم رقم 99 أوضح النبي محمد صلى الله عليه وسلم معنى الإحسان، والذي يمكن ترجمته بمعنى الكمال. يشير هذا الكمال إلى سلوك المرء وتصرفاته تجاه الله تعالى والخلق. وقد ورد ذكر الإحسان في القرآن الكريم في سورة يونس الآية 26: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. وقد فسر الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم هذه الآية في أحاديث موجودة في صحيح مسلم برقم 449 و450.
وكلمة زيادة في هذه الآية تشير إلى أن أهل الجنة سينعمون برؤية الله تعالى، وهذه المكافأة تليق بالمسلم الذي يعمل بإحسان. فالإحسان يعني أن يعيش الإنسان حياته كأنه يرى الله تعالى يراقب ظاهره وباطنه في كل وقت. والإنسان الذي يرى سلطانا قويا يراقبه لن يسيء التصرف أبدا من شدة رهبته. بل إن الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم نصح ذات مرة شخصا بأن يتصرف دائما كأنه تحت رقابة رجل صالح يحترمه. وقد ورد هذا النصح في حديث موجود في معجم الإمام الطبراني الكبير برقم 5539. ومن يعمل بهذه الطريقة فإنه نادرا ما يرتكب المعاصي ويسرع دائما إلى الأعمال الصالحة. إن هذا الموقف يخلق الخوف من الله تعالى، ويعمل كدرع من نار الفتن في الدنيا ونار جهنم في الآخرة. إن هذه اليقظة تضمن للإنسان ليس فقط الوفاء بجميع واجباته تجاه الله تعالى، بل إنها تشجعه أيضا على الوفاء بمسؤولياته تجاه الخلق. وذروة ذلك هو معاملة الآخرين بصدق ولطف. سيحقق هذا الشخص الحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 251، والذي ينصح بأن الشخص لا يمكن أن يكون مؤمنا حقا حتى يحب للآخرين ما يحب لنفسه. يضمن هذا المستوى من التميز أن يعمل المرء بنية صحيحة، وهي أساس الإيمان وفقا للحديث الموجود في صحيح البخاري رقم 1. النجاح مضمون لمن يقوم بالأعمال الصالحة ويظهر السلوك الجيد بنية صحيحة، وهي إرضاء الله تعالى. فكلما أحسن الإنسان عمله ازداد إيمانه قوة حتى يصبح مسلما بعيدا عن الغفلة، ساعيا دائما إلى تجميل آخرته ودنياه على وفق تعاليم الإسلام. ويخشى أن يكون العكس من هذا الجزاء لمن أعرض عن الله تعالى، فكما عاش من غير خوف من نظرة الله تعالى الشاملة، فإنه محجوب عن رؤيته في الآخرة. سورة المطففين الآية 15. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحزونون. إن من لم يصل إلى مرتبة الشاهد على الله تعالى فعليه أن يعمل بالجزء الثاني من النصيحة التي وردت في الحديث الرئيسي المذكور في البداية، وهو أن يؤمن إيمانا صادقا بأن الله تعالى يراقبه باستمرار، ورغم أن هذه المراتب أدنى من مراتب من يشاهد الله تعالى، إلى أنها مع ذلك وسيلة عظيمة لتبني الخوف على حقيقي من الله تعالى. كما ذكرنا سابقا في إن هذا لموقف منع الإنسان من ارتكاب المعاصي وشجعها على الأعمال الصالحة، كما نصح لنبي محمد صلى الله عليه وسلم في المعجم الكبير للإمام الطبراني برقم 7935 في إن من يسعى إليه. تبني هذه العقلية سيظله الله تعالى في ظله يوم القيامة. إن الحضور الإلهي لله تعالى مذكور في القرآن الكريم في سورة الحديد الآية 4: وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. لقد نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة بضرورة الشعور الحقيقي بالحضور الإلهي لله تعالى، ففي حديث سماوي في صحيح البخاري رقم 7405 يقول الله تعالى أنه مع من ذكره. ولهذا جاء في حلية الأولياء جواحد ص 84 واو 85 عن أمير لمأمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه نفر منابريق للدنيا وزينتها للدنيا ولميجر العزائل في ليل الوحدة، أي أنه سعى إلى صحبة الله تعالى وليس صحبة للناس. إن الشعور بالحضور الإلهي لله تعالى لا يمنع من المعاصي ويشجع على الأعمال الصالحة فحسب، بل يمنع من الوحدة والاكتئاب. إن الإنسان نادرا ما يصاب بمشاكل نفسية عندما يكون محاطا دائما بشخص يحبه ويساعده، فلا أحد يحب الخلق أكثر من الله تعالى، ولا شك أنه مصدر كل مساعدة. لذلك فإن العمل بالحسنى يعود بالنفع على الإيمان والأعمال والحالة العاطفية والمجة معي ككلب. يجب على المسلم أن يتجنب أن يكون مثل أولئك الذين يستخفون بالله تعالى، وهذا مرض روحي خطير يؤدي إلى كل أنواع المعاصي والسلوكيات السيئة تجاه الله تعالى والخلق. ذكر الله تعالى حقا في حديث ورد في صحيح البخاري رقم 6407: نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن الفرق بين من يذكر الله تعالى ومن لا يذكره كالحي والميت.
من المهم للمسلمين الذين يرغبون في إنشاء اتصال قوي بالله تعالى حتى يتمكنوا من التغلب على جميع الصعوبات في هذا العالم وفي الآخرة بنجاح أن يذكروا الله تعالى قدر الإمكان. وببساطة كلما ذكروه أكثر كلما حققوا هذا الهدف الحيوي، ويتحقق ذلك من خلال العمل العملي على المستويات الثلاثة لذكر الله تعالى. المستوى الأول هو تذكر الله تعالى داخليا وخفيا، وهذا يشمل تصحيح النية بحيث لا يعمل المرء إلا لإرضاء الله تعالى. المستوى الثاني هو ذكر الله تعالى على لسانه، ولكن أعلى وأعظم وسيلة لتقوية الصلة بالله تعالى هو ذكره بالجوارح عمليا، وذلك بتنفيذ أوامره واجتناب نواهيه ومواجهة القدر بالصبر على سنن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا يتطلب اكتساب العلم الشرعي والعمل به، وهو أصلك لخير وفلح في الدنيا والآخرة. ومن بقي على المستويين الأولين ينال الثواب بحسب نياته، ولكن من غير المرجح أن تزداد قوة إيمانه وتقواه إلا إذا انتقل إلى المستوى الثالث، وهو أعلى مرتبة من مراتب ذكر الله تعالى. فهم فضل الإسلام: الإسلام نبيل وطيب وطاهر، عقائده صحيحة وأنفع، أخلاقه وسلوكه هي الأفضل والأجمل، أفعاله وأقواله هي الأفضل والأعدل لجميع الخلق. على سبيل المثال، في حديث موجود في سنن النسائي رقم 4998 نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بعلامات المسلم الحقيقي والمؤمن الحقيقي. المسلم الحقيقي هو الذي يحفظ الآخرين من الأذى اللفظي والجسدي، وهذا في الواقع يشمل جميع الناس بغض النظر عن عقيدتهم، ويشمل جميع أنواع المعاصي اللفظية والجسدية التي يمكن أن تسبب الأذى أو الضيق للآخرين. قد يشمل ذلك الفشل في تقديم أفضل النصيحة للآخرين، لأن هذا يتناقض مع الإخلاص تجاه الآخرين الذي أمر به في حديث موجود في سنن النسائي رقم 4204. ويشمل ذلك مسخ الآخرين بمعصية الله تعالى، وبالتالي دعوتهم إلى المعاصي. يجب على المسلم أن يتجنب هذا السلوك، لأنه سيحاسب على كل شخص يعمل بناء على نصائحه السيئة. وقد حذر من ذلك حديث موجود في صحيح مسلم رقم 2351، يشمل الإيذاء البدني التسبب في مشاكل لمعيشة الآخرين، وارتكاب الاحتيال والاحتيال على الآخرين، والإساءة الجسدية. كل هذه الخصائص تتعارض مع التعاليم الإسلامية ويجب تجنبها. المؤمن الحقيقي وفقا للحديث الرئيسي قيد المناقشة هو الشخص الذي يمنع إيذاءه عن حياة وممتلكات الآخرين. مرة أخرى ينطبق هذا على جميع الناس بغض النظر عن عقيدتهم، وهذا يشمل سرقة أو إساءة استخدام أو إتلاف ممتلكات ومقتنيات الآخرين. كلما عهد إلى شخص ما بممتلكات شخص آخر يجب عليه التأكد من أنه يستخدمها فقط بإذن المالك وبطريقة ترضي المالك وترضيه. وقد حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن النسائي رقم 5421 من أخذ مال غيره بيمين كاذبة ولو كان غصن شجرة فإنه يدخل النار. وللخلاصة يجب على المسلم أن يدعم إعلانه الشفهي عن إيمانه بالأفعال، لأنها الدليل المادي على إيمان المرء الذي سيحتاج إليه من أجل الحصول على النجاح يوم القيامة. بالإضافة إلى ذلك يجب على المسلم أن يستوفي خصائص الإيمان الحقيقي فيما يتعلق بالله تعالى والناس. إن الطريقة الممتازة لتحقيق ذلك فيما يتعلق بالناس هي ببساطة معاملة الآخرين كما يرغبون في أن يعاملهم الناس، أي بالاحترام والسلام. من خلال التأمل في فضل الإسلام يزين الله الإيمان في قلوب المسلمين ويجعله محببا إليهم. سورة الحجرات الآية 7. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم المهتدون. وهذا الحب يوجب التزيين باطنا بإخلاص وظاهرا بالأعمال التي ترضي الله تعالى. الخاتمة: كل المسلمين يؤمنون بالإسلام، ولكن قوة إيمانهم تختلف من شخص لآخر.
على سبيل المثال، من يتبع تعاليم الإسلام لأن عائلته أمرته بذلك ليس هو نفسه من يؤمن بها من خلال الأدلة. الشخص الذي سمع عن شيء لن يؤمن به بنفس الطريقة التي يؤمن بها الشخص الذي شهد الشيء بأم عينيه. كما أكد حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 224، فإن اكتساب المعرفة المفيدة واجب على جميع المسلمين. أحد أسباب ذلك هو أنها أفضل طريقة يمكن للمسلم أن يعزز بها إيمانه بالإسلام. من المهم متابعة هذا، لأنه كلما كان يقين الشخص أقوى كلما زادت فرصة بقائه ثابتاً على الطريق الصحيح، خاصة عند مواجهة الصعوبات. بالإضافة إلى ذلك، فإن اليقين بالإيمان قد وصف بأنه من أفضل الأشياء التي يمكن أن يمتلكها المرء في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 3849. وينبغي الحصول على هذه المعرفة من خلال دراسة القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم من مصدر موثوق. لم يكتف الله تعالى بإعلان حقيقة في القرآن الكريم، بل قدم أيضاً أدلة عليها من خلال الأمثلة. ليس فقط الأمثلة التي يمكن العثور عليها في الأمم السابقة، ولكن الأمثلة التي تم وضعها في حياة المرء نفسه. على سبيل المثال، ينصح الله تعالى في القرآن الكريم أنه في بعض الأحيان يحب الشخص الشيء حتى لو كان سيسبب له المتاعب إذا حصل عليه، وبالمثل قد يكره شيئاً وفيه خير خفي له. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وهناك أمثلة كثيرة على هذه الحقيقة في التاريخ، مثل صلح الحديبة. فقد اعتقد بعض المسلمين أن هذا الصلح الذي عقد مع غير المسلمين في مكة كان في صالح المجموعة الأخيرة تماماً. ومع ذلك، فإن التاريخ يظهر بوضوح أنه كان في صالح الإسلام والمسلمين. وقد ناقشت هذه الواقعة الأحاديث الواردة في صحيح البخاري رقم 2731 و 2732. وإذا تأمل المرء حياته الخاصة فسوف يجد أمثلة كثيرة عندما اعتقد أن شيئاً ما كان جيداً بينما كان في الواقع سيئاً بالنسبة له، والعكس صحيح. وهذه الأمثلة تثبت صحة هذه الآية وتساعد على تقوية إيمان المرء. وهناك مثال آخر في سورة النازعات الآية 46: كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية منها أو ضحاها. إن من يقلب صفحات التاريخ يلاحظ بوضوح كيف جاءت إمبراطوريات عظيمة ثم ذهبت، ولكن عندما رحلت انقضت وكأنها لم تكن على الأرض إلا لحظة. لقد تلاشت كل علاماتها إلا القليل وكأنها لم تكن موجودة على الأرض أصلاً. وبالمثل، عندما يتأمل المرء حياته الخاصة فإنه يدرك أنه مهما تقدم به العمر ومهما كانت الأيام بطيئة بشكل عام، فإن حياته حتى الآن قد انقضت في لمح البصر. إن فهم صدق هذه الآية يقوي يقين الإيمان، وهذا يلهمه للاستعداد للآخرة قبل فوات الأوان. إن القرآن الكريم وحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم مليئان بمثل هذه الأمثلة. لذلك يجب على المرء أن يسعى إلى تعلم هذه التعاليم الإلهية والعمل بها حتى يتبنى يقين الإيمان. ومن يحقق ذلك لن يهتز أمام أي صعوبة يواجهها، وسيظل ثابتاً على الطريق الذي يؤدي إلى أبواب الجنة. سورة فصلت الآية 53: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.